يوم الساعد لما تطل، يوم الساعد لما تطل، يوم الساعد. قولي للشيخ سعد بهالنهار بدنا اياه، بدنا اياه، محتاجين لهلا نحن بهالوقت هيدا. سعد سعد بنقول له ما يروح ويتركنا. و14 شباط يعني نحن بنقول بس لو رفيق الحريري عندنا هلا شو كان عامل بالبلد. بس شو بتقولي كلمة للشيخ سعد؟ معك لاخر نفس. أول شيء بتقول كلمة الله يرحمك يا شيخ رفيق الحريري. عن جد نحن بنتمنى يضلوا سعد الحريري عندنا بهالبلد، لأنه عن جد هو بيمثلنا، هو زعيمنا.